صباح الخير الشيرات، كي راكم حبوباتي؟ غاية لاباس الحمد لله يا ربي. نتمنى تكونوا بصحة جيدة. اليوم بغيت ننصحكم غير مع هاد ال produit هذا نيال cosmétique، normalement قناع تفتيح الوجه بالنيله الزرقاء. هذا الشيرات grave شباب، انا سيته راني pendant شهر هكا. شوفوا يخلي لك وجهك رطب. شوفي هذا فيه ال gommage، presque اللي درتي gommage en même temps يبيض الوجه. مليح تاني اللي انا اللي عجبني مليح les cernes بزاف بزاف. كي تداومي عليه تلقاي les cernes كاع راحو، surtout اللي عندها les cernes كيما انا مش نهدر. هذا لجميع انواع البشرات، تما même البشرة الحساسه. même انا بشرتي حساسة ودرته وما دار لي والو، ما يحرق ما والو. شيرات هذا شباب. و حنا كنا نقولوا باللي غير les produits تاع الخارج اللي يخرجوا علينا وجايين efficaces وكاع، والله هذا مخدوم في الجزائر، made in بلادي، بصح شباب شباب شيرات، غير جربوه وما تندموش. هيا coucou شيرات، bye bye، تهلاو لي في رواحتيكم وجربوه وقولوا لي في التعليقات. هاي هيا bye bye.